رمضان كريم. اليوم حلقتنا من برنامج بين اهلنا راح تكون حلوة ومميزة، بس انا مثل كل مرة راح اساعدكم واغششكم. هنا محافظة انولد بيها شاعر مهم اللي هو الجواهري. يلا عرفتوا احنا بها محافظة؟ كتبوا لنا بالتعليقات.